بسم الله الرحمن الرحيم. نتحدث في هذه الوحدة عن الثقافات الغذائية وعولمة الغذاء، وهي محاضرة مخصصة لطالبات وطلاب المستوى الثالث قسم التغذية السريرية بجامعة الأزهر ضمن مادة التغذية المجتمعية. سوف نتحدث في هذه الوحدة عن تغير الحالة التغذوية في الدول النامية. تتألف هذه الوحدة من عدد من الأقسام، وسوف نتحدث عن كل واحدة بشكل منفصل. القسم الأول وهو يتحدث عن الثقافات التغذوية، وهي عبارة عن مجموع المعتقدات والممارسات المقبولة لدى فئة من المجتمع. Food culture، ثقافة الغذاء. Culture characterizes people in terms of language, customs, values, norms, rules, technologies, products, organizations, and institutions. Culture has been described as a social identity associated with shared behaviors, a pattern that includes food habits, interests, languages, family structures, and sometimes religion. هذا يعني أن الثقافة تميز المجتمعات من حيث اللغة، العادات والقيم وكثير من الصفات الأخرى. توصف الثقافة بأنها الهوية الاجتماعية والمرتبطة بالسلوك الاجتماعي مثل عادات الطعام وأيضا الانتماء الديني وغيرها. Food does not only have a nutritional value, it also have cultural value. Culture largely determines the food we eat, while the foods available in the environments are themselves an important building blocks of culture and traditions of the people. بمعنى أن الغذاء الموجود في دولة ما يوحي ويعطي إشارات على طبيعة هذه الدولة وعلى هذه العادات. Food culture involves the way in which humans use food, including how food is obtained and stored, how it's prepared, how it's served and to whom, how it's consumed, and how people celebrate special occasions. بمعنى أن ثقافة الغذاء تعبر عن طبيعة تقديم الغذاء، تخزينه، إعداده، وتناوله، وأيضا كيف يتم التعامل معه في المناسبات الاجتماعية. هناك عوامل أخرى ترسم طريقة التعامل مع هذه الثقافة التغذوية. أولها الريسورسز، من ضمنها الإمكانات وتوافر الماء والوقود اللازم لإعداد واللازم لإنتاج الطعام. البيليفز، وهي المعتقدات وجزء منها يرتبط بالنواحي الدينية والنواحي التربوية. ethnicity، وهي هل أن الذي سيتناول هذا الغذاء هو من ضمن أهل البلد الأصليين أو أنه مهاجر أو مغترب عنهم. تكنولوجي، وأيضا الهيلث ستيتس والهيلث كير المتوافرة في البلد، وطبيعة الحالة المرضية أو الفسيولوجية للشخص تحدد ما هو الغذاء الذي سوف يتناوله وترسم له صفة طبيعة وثقافة الغذاء. Aspects of food culture. Social aspects of eating. جوانب ومظاهر الثقافة الغذائية. أولا، الجوانب الاجتماعية. يكتسب الشخص صفاته وعاداته الغذائية من خلال المجتمع الذي ينشأ فيه، مثل تناول الغذاء بالأعواد الخشبية في الصين، تناول البطاطس كمصدر للكربوهيدرات في بعض دول أوروبا، أيضا تناول الأرز كمصدر رئيس للكربوهيدرات في دول شرق آسيا. ثانيا، conservatism of cuisine، وهو هنا يتحدث عن الavailability للغذاء والcultural acceptability. يتحدث أيضا عن الفود تابو، وهي المحرمات في الغذاء. على سبيل المثال what may or may not be eaten and by whom, at what period certain food may be or may not be eaten مثل الصيام، which food can or cannot be eaten together مثل ما يحدث خلط اللحوم مع الألبان في بعض المعتقدات الدينية. ثالثا، ونتحدث هنا عن الاتيكيت، والاتيكيت ما يسمى آداب المعاشرة أو قواعد التشريفات، تختلف من فئة إلى فئة ومن مجتمع إلى مجتمع، وحتى داخل المجتمعات أنفسها يوجد هناك اختلافات بين فئات المجتمع.
القسم الثاني من هذه الوحدة وهي Globalization of Food Culture in Developing Countries، عولمة الغذاء وثقافة الغذاء في المجتمعات والدول النامية. In the past, colonialism influenced the food culture in many countries as the colonialists brought new food and cultures to indigenous people where they established their colonies and in return took new foods and culture back home. ما حدث هو أن الاستعمار جلب عادات وصفات غذائية للمجتمعات التي قام باستعمارها، وأيضا هو بذاته اكتسب عادات غذائية من الدول التي قام بالاستعمار فيها وعاد بها إلى بلاده الأساسية. هذا التنوع وهذا التشابك الذي حصل ما بين المستعمر وما بين المستعمر أدى إلى انتشار ثقافة الغذاء وإذابة الفروقات الموجودة بينهم. There is a rapid diffusion of food culture from one region of the world to another and people are quickly adopting new food patterns. غالبا يكتسب الأفراد صفات الغذائية بسرعة كبيرة جدا. The changes are being hastened by modernization, urbanization, economic development and market globalization. أي أن الفروقات الموجودة ما بين الدول تغيرت وتبددت مع الحداثة في المجتمعات، مع التغير إلى الأوربانيزيشن، إلى التحضر، أي الاتجاه أكثر إلى المدنية، economic development النمو الاقتصادي الموجود في الدول، وأيضا العولمة الغذائية والعولمة التجارية. However, symbolism, both cultural and religious, still occupies a significant position in indigenous societies. معنى ذلك أن رمزية الغذاء ما زالت تسيطر على المجتمعات حتى وإن كان هناك إذابة للفروقات الموجودة ما بين المجتمعات سواء كانت فقيرة أو سواء كانت مجتمعات غنية، إلا أن رمزية الغذاء من الناحية الاجتماعية ومن الناحية الدينية ما زالت تسيطر في كثير من الأحيان وبالأخص في المناسبات الاجتماعية. نتيجة لانخفاض الفروق بين المجتمعات أصبح هنالك تحولا تغذويا يسمى nutrition transition, which is defined as changes in dietary patterns and nutrients intakes of individuals, families, groups of peoples or whole population, which is usually accompanied by epidemiological transition, which is shift from a patterns of high prevalence of malnutrition-related infectious disease to one of increases of the nutrition-related chronic diseases of lifestyle. أي أن هذا التحول التغذوي تبعه أيضا تحول وبائي بانخفاض مؤشر الأمراض المعدية والتي ترتبط كثيرا بسوء التغذية ونقص التغذية، بارتفاع معدل الأمراض غير السارية والتي ترتبط ارتباطا وثيقا مع زيادة التغذية مثل أمراض القلب والسمنة والسكري. The environmental changes are urbanizations or modernization and acculturation. والمقصود هنا أن نعزز هذه التغيرات الأوربانيزيشن والمودرنيزيشن، وهي الحداثة والمدنية والتي يسعى الدول الفقيرة لأن يحصلوا عليها بشكل مستمر، والأكلتريشن هو محاولة تجاهل العادات الغذائية التي كانت مرتبطة بهم سابقا. ثالثا understand the nutrition transition، وهو كيف نفهم هذا التحول التغذوي. Conceptual framework الإطار المفاهيمي يحتوي بداخله على مجموعتين من العوامل كلاهما يؤثر بصورة مباشرة على التحول التغذوي النيوتريشن ترانزيشن. في المجموعة الأولى وهي على اليسار تشرح العوامل المجتمعية والسياسية والتقنية وكيف أن الإعلام والزراعة والاقتصاد وأيضا التكامل الموجود ما بين المؤسسات الدولية ومؤسسات المجتمع المدني وأيضا مؤسسات الدولة كيف كلها تؤثر وبصورة مباشرة في التحول التغذوي. إلى جانب آخر وعلى الجهة اليمين توجد المجموعة الثانية وهي العوامل البيولوجية والأسرية والتي تشتمل بداخلها التغير في مستوى التعليم والاقتصاد ومستوى الدخل وأيضا الثقافة وكيف تؤثر مباشرة في التحول التغذوي والذي ينتج بنهايته إلى مجموعة من الأمراض ذات علاقة بالحداثة
وأيضا ذات علاقة بالمدنية والتي تسمى الأمراض غير المنقولة مثل أمراض السكري والقلب والضغط أو ما إلى ذلك من هذه الأمراض. Nutrition transition and food environment. There are 5 historical patterns and changes during the nutrition transition. أولا collecting of food, famine, receding famine, nutrition related chronic diseases of lifestyle, and finally behavioral changes. تشرح هذه المتغيرات كيف أن الجفاف ونقص الغذاء والمجاعات التي ارتبطت بصورة كبيرة بالأمراض المنقولة والأمراض السارية تحولت فيما بعد إلى أمراض غير منقولة وأمراض ذات علاقة بزيادة الطعام وليس بنقص الطعام. Dietary changes during nutrition transition. Urbanization as well as modernization of the lifestyle in both urban and rural areas have resulted in a dietary pattern characterized by intake of saturated fats, refined carbohydrates, and animal-derived protein. يعني هذا أن المجتمع ونتيجة التحول الذي حدث به والحداثة التي طرأت عليه والتغير من المجتمع الريفي إلى المجتمع المدني أصبح هناك استهلاك أكثر على الأغذية المرتبطة أكثر بأمراض القلب والسكري والأمراض غير المنقولة. هذا النوع من التغير أدى بنا إلى أن يحدث لدينا شيء يسمى hidden hunger، أي أننا يبدو على الأفراد الصحة الجيدة ولكن في الداخل هنالك خلل كبير جدا حصل في ميكانيزم الجسم وفي آلية عمل الجسم تجاه الأمراض المختلفة، من ثم أدى إلى زيادة الفرصة للإصابة بأمراض مختلفة التي تسمى الأمراض الغربية أو أمراض ذات النمط الغربي، وهي أمراض القلب وأمراض السمنة. Dietary changes also. The end result of these changes in the Western diet characterized by high intake of fat, saturated fat, salts and low intake of fiber. ما حدث هو الابتعاد عن النظام النباتي في الغذاء والازدياد أكثر في النظام الحيواني، مما أدى إلى استهلاك كميات كبرى من الساتوريتد فات ومن كل أنواع الدهون بشكل مختلف، وأيضا أصبح هناك زيادة في استهلاك الأملاح. كل هذا ارتبط مع الأوفر نيوتريشن، وأيضا تصاحب ليس مع ذلك فحسب المودرنيزيشن هي التي وفرت الآلات الحديثة ووفرت الجهد ووفرت الطاقة، فمن ثم انخفض الجهد البدني في العمل وفي النشاط اليومي. لذلك أصبح لدينا أوفر نيوتريشن، وهي عبارة عن زيادة كبيرة في تناول الطعام وانخفاض في مستويات النشاط الحركي، أدى إلى ظهور مجموعة الأمراض التي تسمى Western style of diet أو Western style of diseases، الأمراض الغربية أو ذات النمط الغربي. في هذا الشكل يتضح لدينا كيف تغيرت مكونات الطعام ومحتويات الطعام من الطاقة ومن المغذيات الكبرى الماكرونيوتريانز خلال 40 سنة في دولة جنوب أفريقيا. نلاحظ أن كمية الإنرجي التي كانت تستهلك في عام 1962 هي حوالي 2600 كالوري، في حين أنها أصبحت 2900 كيلو كالوري. بالتأكيد مع تصاحب هذه الزيادة مع نقص في أداء النشاط الرياضي فإن هذا سوف يتصاحب بظهور عدد من الأمراض ذات العلاقة بالأمراض غير السارية. في القسم الرابع نناقش nutrition transition and health. Eating Western diet results in an increased risk of obesity and thus increased risk of hypertension, ischemic heart disease, stroke, the metabolic syndrome, type 2 diabetes and some types of cancer. أولاً double burden of the disease، التحدي المزدوج للمرض. في الدول النامية والدول الفقيرة أصبح هناك تحولا تغذويا واضحا من سوء ونقص التغذية لدى الأطفال والذي يرتبط بالأمراض السارية وانتشار العدوى، إلى زيادة في التغذية لدى الكبار ولدى نفس الأفراد والتي ترتبط بزيادة الأمراض ذات العلاقة بنمط الحياة مثل القلب والسمنة والسكري. وجود الحالتين معا من نقص التغذية وزيادتها يسمى التحدي المزدوج للمرض double burden of disease.
بالتأكيد هذا يزيد العبء المالي والاجتماعي والصحي، فيما لو كان التحول من نقص التغذية إلى زيادتها بدأ في أعمار مبكرة، لأن هذا يزيد التكلفة العلاجية والفقد المالي للدولة، كما أنه يقلل من الإنتاجية لدى الأفراد ويقلل أيضا لديهم جودة الحياة. ثانيا، biological responses to diet. There is evidence that individuals who were previously exposed to undernutrition during fetal life or infancy have an increased vulnerability to chronic diseases of lifestyle when they eat Western diet as adults. معنى هذا أن الأفراد الذين عانوا من الأندرنيوتريشن في مراحل مبكرة من العمر أصبحوا أكثر عرضة لكي يصابوا بالأمراض غير السارية مع تقدم العمر واتباعهم لنمط غذائي غربي. الفرضية التي تدعم هذا الكلام تقول بأن appears that as a result of undernutrition during early life biological processes are reprogrammed. التعرض بشكل مبكر للأمراض المعدية أدى إلى إعادة برمجة ميكانيزم الجسم وآلية الجسم، فأصبح أكثر عرضة وتقبلا للإصابة بالأمراض غير السارية نتيجة اتباع الأغذية الغربية أو النمط الغربي من الغذاء. في الجدول التالي يوضح لنا بعض الأسباب ويوضح لنا بعض الفروقات كيف تبدأ هذه التغيرات لدى الأفراد من سن مبكرة إلى سن متقدمة. ثالثا، the double danger of early undernutrition. الخطر المزدوج لسوء ونقص التغذية المبكر. أولا، احتمالية الإصابة بالأمراض غير السارية مثل القلب والسكري تزداد لدى هؤلاء الأفراد. ثانيا، الضعف التغذوي في المراحل المبكرة سوف يؤدي إلى ضعف في القدرات الذهنية والبدنية، مما يساهم في انخفاض المخزون البشري لدى الدولة والذي يسمى decreased human capital. مثل هؤلاء الأفراد غير قادرين على بناء مستقبل أفضل أو الخروج من حالة الفقر، مما يساهم إلى استمرار الفقر وأمراض التغذية المختلفة. هذا يسمى poverty malnutrition cycle. Possible interventions to overcome undernutrition. وضعت المنظمات الدولية والمؤسسات الدولية مجموعة من التدخلات حتى تحمي من خطر التحدي المزدوج للأمراض. أولها prevent low birth weight، ثانيها prevent stunting، وبالنهاية prevent chronic diseases of lifestyle. في القسم الخامس نتحدث عن formulation of public health policy. دعونا نعرف في البداية there are many different foods combinations or diets that can lead to an optimal nutrients intake. أيضا there are ample opportunities to promote diets that are traditional, cultural, acceptable, available and affordable. أولا، a double burden of nutrition related diseases. التحدي المزدوج للأمراض ذات العلاقة بالتغذية. The coexistence of the following complex situation creates many challenges to the development of policies and programs. هناك تحديات لصياغة السياسات، أهمها أن هناك زيادة في تناول الماكرونيوترينز ونقصان في تناول المايكرونيوترينز عند نفس الشخص. هذا هو الذي يضع تحدي الأكبر. التحدي الثاني وهو أن هناك زيادة في أوزان الأمهات الحوامل وتقزم لدى الأطفال، أي أن هناك نقص في الطول لدى الأطفال. To eradicate hungers, move away the contributing factors such as food insecurity and poverty, lack of access to health service, diseases, unhygienic environment and lack of education. حتى نتغلب على الجوع في المجتمعات يجب علينا أن نقلل من مستويات الفقر والفود insecurity. يجب أن نحسن من الخدمات الصحية، معالجة الأمراض والتغلب على النظافة، وأيضا زيادة الوعي لدى الأفراد. ثانيا، Food and Nutrition Rights and Responsibilities. مسؤولية التغذية والمفاهيم التغذوية الصحيحة والتعلم التغذوي والمحافظة على الصحة هي مسؤولية الجميع، مسؤولية الأفراد ومسؤولية الدولة ومسؤولية المؤسسات والعائلات. كل منهم يجب أن يبذل الجهد الخاص لمعالجة هذه الأخطاء وهذه الأخطار. ثالثا،
Role of the food industry and related sectors. المصانع التي تكون الأغذية وتسوقها للأطفال والتي تحتوي بداخلها على سعرات حرارية مرتفعة وانخفاض في القيمة الغذائية إنما تساهم في زيادة المشكلة ورفع مستوى التحدي وزيادة مستوى الأمراض لدى الأطفال. رابعاً Culture and traditional foods. Migration and westernization of people in developing countries have been characterized by an explosion of chronic diseases of lifestyle, often at relatively early age. A promotion of retention to cultural eating patterns are known to partially prevent this transition. There are several barriers to this solution, including availability of traditional food. العودة إلى النظم الغذائية التقليدية والابتعاد عن النمط الغربي من الطعام سوف يقلل الفرص بظهور الأمراض المرتبطة بزيادة التغذية، إلا أن مثل هذه الخطوة تواجه أحيانا ببعض المعيقات مثل عدم تواجد الأغذية التقليدية. أيضا أن الغذاء التقليدي ممكن أن يكون أقل استساغة وأقل جودة في الطعم من الأغذية ذات النمط الغربي. خامساً example of programs at a glance. لمحة عن بعض التدخلات التي تساعد في مواجهة مثل هذه التحديات وتقليل الأمراض انتشار الأمراض لدى الفئات المختلفة. Education of food-based dietary guidelines, micronutrients fortification وهي التدعيم الغذائي وسوف يكون لنا حديث خاص عنها. Supplementation with vitamin A and iron, breastfeeding initiatives عبارة عن المبادرات التي تعزز الرضاعة الطبيعية وبروموشن of physical activities وكثير من البرامج التي تم صياغتها دوليا ومحليا وفي كثير من الدول لمواجهة التحدي المزدوج وهو الانتقال من سوء التغذية ونقص التغذية إلى زيادة التغذية وزيادة الأمراض المرتبطة بزيادة التغذية. أخيرا Toward sustainable and healthy food system. هنالك الكثير من الممارسات ممكن أن نقوم بها على مستوى الجماعات وعلى مستوى المدن وعلى مستوى المحليات قبل أن ننتقل إلى مستوى الدولة فنقلل بها من انتشار الأمراض ونحارب بها الأمراض ذات العلاقة بالتغذية سواء بنقصانها أو بزيادتها. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.